هل تعاني من السعال المستمر الذي يزعجك؟ هل جربت أدوية كثيرة وما زال الحلق يؤلمك والبلغم يلازمك؟ تخيل لو كان بإمكانك التخلص من هذا السعال بطريقة طبيعية وآمنة من خلال مكونات بسيطة موجودة في بيتك. اليوم سأشارككم وصفة مجربة تساعد على تهدئة الحلق وطرد البلغم بسرعة وفعالية. كل ما تحتاجه هو كوب ماء دافئ وعسل طبيعي وكمية صغيرة من الزنجبيل المبشور وعصير نصف ليمونة طازجة. أولاً، سخن الماء حتى يصبح دافئاً، ليس ساخناً جداً لتظل فوائد المكونات محفوظة. ثم أضاف الزنجبيل المبشور واتركه لبضع دقائق ليستخلص كامل فوائده. يمكنك أن تشعر برائحة الزنجبيل، وهي دليل على فعاليته وقدرته على تقوية المناعة وطرد البلغم. بعد ذلك، صف الماء وأضف إليه العسل وعصير الليمون وحرك المزيج جيداً حتى يذوب العسل بالكامل ويختلط مع عصير الليمون. اشرب هذا المشروب دافئاً ببطء واستشعر الراحة مع كل رشفة. هذه الوصفة ليست مجرد مشروب عادي، بل هي علاج طبيعي متكامل. فالعسل يهدئ الحلق ويقلل الالتهاب، والزنجبيل يطرد البلغم ويقوي جهاز المناعة، والليمون غني بفيتامين سي ويعزز مقاومة الجسم للعدوى. بتكرار شربه مرتين يومياً صباحاً ومساءً ستلاحظ فرقاً كبيراً في أيام قليلة، وستبدأ الراحة بالظهور تدريجياً. ولتزيد فعالية العلاج، حاول الابتعاد عن البرد قدر الإمكان، وحافظ على غسل اليدين باستمرار، فهذا يساعد على تقليل أي عدوى محتملة. الوصفة بسيطة، طبيعية ومجربة، ولا تحتاج لأي أدوية قوية، فقط القليل من الصبر والانتظام في شربها. إذا أعجبتكم هذه الوصفة شاركوها مع أحبائكم، فكل مشاركة هي رسالة حب واهتمام بصحة الآخرين. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتصلكم كل الوصفات الطبيعية الجديدة. تذكروا أن كل خطوة صغيرة لصحتكم تصنع فرقا كبيرا. والله يشافي الجميع ويخفف عنكم كل ألم.